الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Où j'étais juge de paix, paraissait avoir fréquemment pour auteur ou complice certains indigènes appartenant à une déchra située à peu de distance du village. Je résolus de faire dans ce petit centre indigène une perquisition complète et requis à cet effet 20 hommes de la garnison, dont la soixantaine de Gourbi, qui furent successivement fouillés. Je ne trouvais aucune provision alimentaire. يعني ذاكي ما نزمر نيني ذنيثني إثنيوين نانيثني طبعني وكذا كورني وكنا ذا ميكسنس الغلاسنا كيدنا يعني ما نكمل ديما ديال تيمونياجني يعني الشهاده جوج بيني إقلان يحكم الباطل ذي الوقت قارني كدني ديك سكوس 1981 و77 وشهاده نص فغد 1900 و 1881 كاين سيدي السوفا ذاك يعني وكني سفقنا ذاكني لا نكسناس الارزاق نكسناس نسعى الصافا الغلا سوفا نسات مورانسن ايوا كان لازون وسيسينا ميغلوزي ونادي حوزه الشايج تيكوال اديغلي ود كذا يدير ولو كان هذا ياكر اديتش يكرر وكذا يسد يكرر وكذا يج وكذا يدير مانوال دال ماذا 1881 لهلكات هنا ندين طاس يعني الخصاص يقلان لا بعد قماضه لا كويس ومثلا اتنو غدا الما يعني وين تخدمض وكان الحوش يطيح غرزات يمي الوقت يلحق نتاع كان يعني واحد السنه 3 دقائق هكا ما نهضرتش يطيح غف تودرت زداخل الحبس ذي كاين ام كي دلا تودرتني كنا خاصك فاكن ثوريض تودرت لان يعني شو دار كارفي غير الفاطل غير ثيثا سيسينا لان وذاك اللي سعدين الحبوس وكان الحكام يعني تقول لي سنيك هو يقيم ديما يعني وذا يبغانا ثارن وغير بياكي كذا نسمكتي هذا ليس يدي فغن غير تزريين الامل سيسينا مي سعدان الحبس 7 سنين و10 سنين يليون شحال يسعد ما دي فاسي الحبس ولاش انا عير وديت سوغالير غير ثمورت النص لاصل الا واني ذا مي دي فاسي الحبس اسمو الدن ثمور صوت نوكل ما نزمرتني يمكن اتي يخدم
سينا خدمن تي فاميلين تي واشولين لان ويذ ديلولن ذينا هات يسوي من زمرد نسقوا ياكين نوشن كو اسميك خدم يصور البطل يسوفا جزيرين ضرات مورتنسن يوا كنا ذي عمار في جزيرين ديوفا وانت سبد لينا وذي خدم في واشولين واش انت سمي قال ذي الولايات يتبعن غير فرنسا ناسي دي ديبارتمون نيروميين من زمرد قلنا ذي اما ذي الباسيفيك نا ذي الاطلنطيك. Alors, le projet, نعم. le projet de colonisation prôné par Napoléon III de la colonie guyanaise, c'était le projet يحوج اتبوبلي ديجا. الور يحوج يخدم من باطل وتبوبلي ثمورثني وتسوخدمني فردان تسوخدم فلاح ثكا يعني حوايج غير يخدم انت فلاح ثنين غير فرداني وانا سيدي طلبوا فرصي يخدم كاع نخدم باطل ادنيني. الور وقال يون ما يكفون لا بانين دي طرفو فورسي مثلا يون حكم فلاس 5 سنين 5 سنين انا ارمد 7 سنين هذيك فون لا بانين 5 سنين اللي طرفو فورسي. نعم. اد كاينين الي ليبر فينالمون ني با ليبر. نعم. باسكو لا لوا impériale du 30 mai 1854 prévoyait dans ces textes, dans l'article 6, la peine du doublage. C'est-à-dire, mec font 5 سنين اللي طلبوا فورسي ما تسجلت المثلث الى عتبني نسن اللي كوند اللي استرا ريزيدي انكور 5 années ذينا ومن بعد دوري تسرى والسكن تسفغن على برا. Il n'ouvrait pas d'arwa ni au gîte ni à la restauration. إلا قد حرر شيء. Exactement. إلى الحبس الداخلي إلى الحبس برا. يعطيك صحة. وقال لي لو بان يكومونس لا. خاطر يتسافر أشايش لأن وقال تمين غان باش يكون مرسو بغروم الخبز. نعم. من بعد لأن وقال لي دوسي وقال سيريو. تمود الناس اون كونسيسيون دو تاع ثمورث اتخدمن ذو كاع نيك جوجن سانا راون سندينا تغيمن خدمن ثمورث. نعم اكا مس حاجه عليه مصطفى كيني ثنميرثني كاد نسميتي كان ذا ذليس لي بانيار الجيري دو كاين نا محباس الجزائريين اقلان نايك سعدان كاين يجريس كواسن نوال 1800 ثربا كيسي 1830 سكيما ديش موش نقارم ذاكي المذ والف 1946 من بعد ميدي لا وغلق الحبوسكي هات ذاينو دنيا انا عمك المده كومونسا الحبسكي كاين 1852. نعم يكفى ذو 1946 من بعد وقاد دقيق من دينا محبس راباتريش كانتني دار كفان لو ديرني كونفوا 1953. نعم وغير نتفاصيل غفاياكي غفي الجزائريين يتوحفسن ذي كيان يخدمن اكثر في ولا نوذي يتعاشن ارثورا ميلا نروحوا لا نوفال كاليدوني نادي ممكن نظن مس مصطفى حاجه عليه كي يخدم كي يعرض النذا كاد نسبيتيكا سي ان ترافاي دو ريشيرش مي يسعى لا بيبليوغرافي نعطس نيذليسن يفيد جنوذا ثيذت غفي محبس الحباس نكيان يقلان كيدنا سوا 1852 المذ والف 1946 الحباب وين يفانا ذي غار ادليسا كي ديفان كوميناكي غافي محباس نكيان اثياف غار تزريين الامل تزريين النظام ناتيب كاربين الكويس سمثا او المده تساعد الدور تدي الدون ما يرضى ربي جاكون ديال هذا الخير ارثي مليليت ان شاء الله.